حاولوا دخوله بحذر، ويرافقنا أحد العارفين بهذا المخبأ والمنطقة، وبمرافقة دائما المجاهدين القديرين ناصر عيسى وناصر عبد الحميد. عند دخول مباشرة لهذا المستشفى الميداني جيش التحرير الوطني رقم 2 يصادفك وفي الواجهة مدخلين في الظاهر عبارة عن قاعتين. نحن بصدد الدخول إلى القاعة الأولى. في بعض التوصيف المباشر هكذا لهذا المكان، هو عبارة مكان ضيق، عبارة مكان ضيق جدا لا يتسع القاعة الواحدة لأكثر من 10 أشخاص أو 10 على أقصى تقدير. مكان ضيق، صعوبة كبيرة في التنفس داخل هذا القاعة. قاعة ارتفاع كذلك محدود، تلاحظون محدودية ارتفاع هذا المكان. هو الآخر يحتوي على فتحة للتهوية وتهوية المكان. يعني نحن نتنفس الآن بصعوبة رغم أن نحن في متسع من أمرنا، ولكن مكان ضيق وفتحة للتهوية هي الأخرى ضيقة، نتنفس بصعوبة. كما أرشدنا المجاهد ناصر عبد الحميد أن هذا المكان كان يعرف أو يشهد خلال الثورة التحريرية المظفرة استقبال الجرحى والمصابي الثورة التحريرية لمحاولة تقديم الإسعافات والتمريض وتقديم العلاج اللازم. الآن سنحاول الدخول إلى القاعة الثانية والتعرف على محتوياتها أو بعض المواصفات. هذه القاعة هي الأخرى قاعة ضيقة جدا، ارتفاع محدود جدا، صعوبة أو نقص في التهوية لهذا المكان، ما يعكس معاناة العمل الثوري وتمريض وتقديم الإسعافات الأولى للمصابين والجرحى خلال الثورة التحريرية. هذا مكان سري وسري جدا، أنتم تلاحظون بعض خصوصيات هذا المكان على حد تعبير المجاهدين بالمصطلح التاريخي كازما، يعني مخبأ أرضي وهو في نفس الوقت مستشفى تاريخي. كذلك هنا فتحة للتهوية تبدو ضيقة جدا، يعني نتفاجأ لهذه الظروف الصعبة التي كان تقدم فيها الإسعافات والعلاج لمصابي وجرحى ثورة أول نوفمبر المجيدة هنا الآن ودائما في رحلة البحث واستكشاف هذا الموقع والمكان التاريخي. بعض الرفوف الإسمنتية إن صح التعبير أشير لي من قبل مجاهدي المنطقة بأنها كانت تستعمل في تخزين المتاح من الأدوية، فتحتين كما أسلفت لي الأدوية ومواد العلاج، علاج مصابي وجرحى الثورة التحريرية. فيما يخص التهوية هي الأخرى تحتوي على تهوية من هذه الزاوية، تهوية المكان. وفي كما سبق وأن أشرت مكان ضيق جدا، يبدو أنه كان يضم أعداد كبيرة من المصابين والجرحى في ظروف أقل ما يقال عنها أنها ظروف حرب إبان الثورة التحريرية المباركة هنا بالنكبة بطام. هذا معظم ما لاحظناه ووقفنا عليه بالعين المجردة. فتحة تؤدي بنا إلى القاعة الأخرى، فتحة ربما للتواصل مع القاعات الأخرى من حيث علاج. مكان يدل على حجم المعاناة الكبيرة
والصعبة جدا التي كان يواجهها أبائنا وأجدادنا من المجاهدين والشهداء إبان الثورة التحريرية في مسيرة تحرير البلاد. الآن